بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودون دموتشي إنا أتوتشي إن شاء الله تعالى بزاريو كفل جزياتشين دقمو منايو أسرازتنا كفلاتشين يهونا المالتنا نمي توقو بارلفو سلا إعرابنا يايني نبرو فقط مثلوان إعراب هيتني يقومنا فذات جواتان إن شاء الله فقط حال أرقناتال عند ሁለተኛ خبرun لمبتدا محذوف አርገናታል ሶስተኛ مبتدا خبره محذوف አርገናታል አራተኛ اسم فعل المضارع بمعنى تكفي አርገናታል አምስተኛ اسم فعل الامر بمعنى انتهي አርገናታል አምስት ኢዕራብ አፍዛችኋል አምስት ኢዕራብ لقط قط ያለችው ቃል ብቻ قط ተግባባን አይደል نعم እቺ አምስቷ مشمدد مياز ያለባትና ለዚህ ነው ትኩረት የሰጠሁት ነው اذ الف الوصل ሚለውን ነበር እዚህ ላይ ነው ቆመን የነበረው فقط عربን ነው የቆመነው نقول اليوم اذ الف الوصل اذ ያልናት حرف تعليل بمعنى لان مبنيه على السكون ትባላለች طيب الف مبتدا مرفوع وعلامه رفعه ضمه ظاهره في اخره الف مضاف الوصل مضاف اليه والمضاف اليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره متى يدرج سقط متى اسم شرط جازم اسم شرط جازم تجزم فعلين الأول فعل شرطها والثاني جوابها في محل النصب ظرف الزمان مبنية على السكون بالغ زي قال منتبهوا هنا الآن متى يلجوا في محل النصب ظرف الزمان مبنية على السكون الظرف متعلق بيدرج ودفيت يدرج على ولا ينطلطلوا انتبهوا هنا الان منالات ظرفنات يدرج ላይ ትንጠለጠላለች ነው የተባባለ አይደለም እንዴ طيب اسم شرط جازم ብለናል اسم شرط جازم ማለት اسم الشرط ነው እሱ ይጀዝማል ሁለት ፊዕሎች የመጀመሪያው ፊዕል الشرط ሁለተኛው جواب الشرط ነው واضح جميل الان እንደገና እሱን ደግሞ ምን አለ ነው في محل النصب على الظرفيه الظرف متعلق بيدرج ነው يدرج አሁን ወደፊት እንደማዓረበላችሁ فعل الشرط ነው طيب እንደገና ራሷ መታ ሰርታው ጀዝመው فعل الشرط ሆኖ ጀዝመው ይያለ እሷን ደግሞ ያንጠለጥላል አንጠለጥላ ማለት ደግሞ ነሰባት ማለት ነው ከዚህ መነሳት ምን ይላሉ وهي عامله ومعموله فهمتم وهي متى ያልናት عامله ومعموله عاملምናት معمولምናት افهموا هذا هي مادة سلوهنا بينو عاملنات مالت لأنها تجزم جازمانات مالت جزم ما رقت شلالي معمولنات مالت دقمو راسوا سراتشو لي تنتلتلالي معمولنات مالت ظرفكو ظرف نجار مجروركو هنا نقرقات تنتلتلا مالت سراوسو مالت تكون أليس كذلك؟ بلا طبعا نعم سلزي وهي عاملة ومعمولة إلى لولا مالتنا أسماء الشرطዎች እንደው ጠቅለል ያለ ነገር በነግራችሁ ደስ ይለኛል ባለፈው فمن يريد የሚለው ላይ ያረብነው ኢራብ ነበር من اسم الشرط هنا እየጀዘመች ይያለ ሙብተዳ ብለናታል እሷን ደግሞ እሷ ጋር በዛ ተርኪብ ላይ فمن يريد تعريف كبد مبهم ቃል ከብድ አለው ላይ በሁለት ነገር ነው የምትፈልገው ሙብተዳ በመሆኗ خبر ትፈልጋለች أداة الشرط بمهنوا أدقمو في الشرطنا جواب الشرط تفلقالش بلنال طيب يا انقدي يا أسماء الشرط كأندان دوتشو لي من نايونو هلتنياو كزاريو بمنسات اندن متى اندن أين اندن أيانا اندن أنا يهونو ظروفوش ظرف المكان وتشالو أين يمثل ظرف الزمان الله متى يمثلنا أيانا يمثل مثلا الناس دقمو تنتلت أيوش ناتشو هولين عاملة ومعمولة منلاቸው ናቸው ተግባባን በትንሹ የሆነ ህግ ያዙ እዚህ ላይ ምንድነው
اسم الشرط معنى بوتانا زمن كهنا ظرفنا طبعا منصوب على الظرف يعني معنى بوتا كستو يتكستبت جزء وين بوتا نميتكم كهنا فهمتم منصوب على الظرف يعني طيب يسمى الشرط معنى ذات نجر كهنا دقمو ننظر إلى التركيب يعرابوا لماك تركيبوا للملكة علم تركيبوا لي يميسات أن ترجم ويمدمو يفعلوا ترجم اسم الشرط لا يعرفه كهنا اسم الشرط مفعول مقدم وجوبا نميهنا مثلا من تدرب أدرب من متى لهون يالكم من هون زكا في محل الناس مفعول مقدم وجوبا فهمتم مفعول مقدم ነው من لا تشلالو زكا عاملته ومعمولته ማለት ይችላል عاملة لأنها جازمة ومعمولة لأنها مفعول مقدم وجوبا لكونها اسم شرط تدريب يالكو يسراتال فهمتم طيب اسم الشرط الناس لا يكالودك السازازات لا يكالودك مبتدا ናቸው من يقوم أقوم معه من يريد تعريف كبد እንዳለ فهمتم ስለዚህ اسم الشرطዎች ጠቅላላ ስናረጋቸው ሶስት መልኩ ልናያቸው እንችላለን ወይም ለአራት መልኩ اسم الزمان አንድ ظرف المكان ሁለት ظرف الزمان ظرف المكان ሁለቱ في محل نصب ናቸው ሁሌ የሚሆኑት ሁለተኞቹ ደግሞ ሌሎች ሁለቶች ደግሞ ካራቱ ውስጥ ذات ሆኖ حدث የሚያርፍበት ذات ሆኖ حدث አላረፈበትም ወይም حدث ወደሱ ኢስናድ የሚሆንበት ذات ሆኖ حدث ክስተቱ ካረፈበት መፍዑል ሙቀደም ነው حدث ወደሱ ኢስናድ ከሆነበት ግን ሙብተዳ ነው فهمتم በዚህ መልኩስ መሸርጦች ማየት እንችላለን ይሄንን ለመንገር የተገደድኩት ከየዛሬውና ይባለፈው ትምርት ጋራ ሲያመጣው የሆነ ህግ ነገር እንድትይዙ በማለት ነው طيب يدرج فعل مضارع مغير الصيغه مجزوم فعل الشرط سلونا وعلامه جزمه سكون اخره باله ونائب فاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل رفع نائب الفاعل مبنية على الفتح سقط هو أي الكلام طبعا وده كلامنا متى يدرج الكلام وده كلامنا مملس طيب سقط فعل ماض مبني في محل الجزم جواب الشرط مبني بفتحة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بسكون إقامة القافية وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو وده ألف مملس متى إذ ألف الوصل متى يدرج الكلام سقط هو أي الألف نمبان طيب وفاعله ضمير مستتر فيه جواز تقديره هو ضمير انفراد المذكر الغائب في محل الرفع فاعل مبني على الفتح هبل وجملة الشرط والجواب جملة الشرط والجواب باند لاي هنا في محل الرفع خبر المبتدا باند لاي هنا لمبتدا خبر هنا البلو طيب والجملة من المبتدا والخبر جملة تعليلية مستأنفة لا محل لها من الإعراب جملة الشرط جملة الجواب لمبتدا وخبر هنا مبتدا وخبر دغمو جملة تعليلية هنا مكنياتي هنا جملة مالن لمان مكنيات الميتقوم مانو إذ سلال اجبر طيب وإن أردت قسمة الأفعال الواو استئنافية وعاطفة مبنية على الفتح إن فعل أداة شرط تجزم فعلين الأول فعل شرطها والثاني جوابها مبنية على السكون أردت فعل وفاعل وحد الفعل أرد طيب فعل ماض في محل الجزم مبني بسكون مقدرة على الدال المنقلبة تاء المدغمة في تاء المخاطب أردت نبر كن أردت تولى يقرأ أردت نو د ያለችው ወዴታ ተገለበጥና እዛኛው ታው المخاطب ጋር ادغام ታረጋውና أردت ትላለ ስለዚህ ምን ብለን ገልጿል أردت فعل وفاعل وحد الفعل أرد فعل ماض في محل الجزم فعل الشرط مبني بسكون مقدرة على الدال المنقلبة تاء المدغمة في تاء ايش المخاطب وده في تاء اللغة طيب التاء ضمير المخاطب في محل رفع فاعل مبني على الفتح باله قسمة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره قسمة مضاف الأفعال مضاف إليه المضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره إن جواب إنجليزي زانيو بيت لا ينوي مدال لينجلي اللام لام كي مبنية على الكسر ينجلي في
فعل مضارع منصوب بأن مضمرة بعد لام كي جوازا نبع وجوب ندتلو شيء بعد لام كي استتار أن جائز لا واجب فهمتم مقصود لي أن ينجلي مالتها هون زي بوتا عليه لبيتو نونجي بهجو مسارات شجر له وجوب ميهون بتبوتا على مثال إن حتى له نلام الجحود له أجر ما نستوص نأوالو نفعلو واو المعية له كنزي بوهلا استتارو أن وجوبنا جن كلامه كي بوهلا جن جائز نو سلازي جائز نو من لوزي إلا ما لنو عنك عن حرف جر مبنية على السكون الكاف ضمير المخاطب في محل جر بعن يلفت الجار ومجرور متعلق بينجلي صدى الإشكالي صدى فاعل مرفوع وعلامة رفع فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الهمزة المسكنة لإقامة القافية المنقلبة ألفا لوقوعها بعد الفتحة انتبهوا المحذوفة لالتقاء الساكنين تقنقن بزابت صدى يالو صدى نبر همزة نبر صدى الإشكال شوف لينجلي عنك صدى الإشكال نبر ميبالا نقرقن لبيتو سيبال صدى على سكون رجعت الهمز سكنت لأجل البيت لسنين يسيبال سكون هونش طيب سكون كهونش بحالا دقمو وقعت الهمزة الساكنة بعد الفتحة تقرب إلى الألف صدى هنا المنقلبة ألفا ليوقعها بعد الفتحة طيب كذا بحالا دمو لالتقاء الساكنين يالنا تعلنات صدى الإشكالي صدى كدالو كتاكو لزانا من نيرو سلازي من بلان قلزنو صدى فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الهمزة المسكنة لإقامة الوزن المنقلبة ألفا لوقوعها بعد فتحة المحذوفة لالتقاء الساكنة صدى مضاف الإشكال مضاف المجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره إلى إن شاء الله يئن جوابك أفتابها لمن هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. طيب فهي ثلاث ما لهن رابع فهي الفاء رابطة لجواب الشرط مبنية على الفتح أبل وإن أردت قسمة الأفعال لينجلي عنك صدى الإشكال فهي وإن أردت فهي فهذا يسمى تضمين مبال عيب على بعرض تضمين مالت ሁለተኛው ቤትና ያኛው በመጀመሪያው ቤት በትርጉም መገናኘት በዑምዳ ነገር ለምሳሌ وإن أردت قسمة الأفعال لينجلي عنك صدى الإشكال እኮ አይሞላም ትርጉም ما في يعني تمام هناك راشون قال عرفت ነገር አልሞላም فهي ثلاث كلمات ዑምዳ ነው ምጥርጥር ይላል ጀዋብ الشرط ነው ብዙ ጊዜ ሙብተዳውን እዛኛው ቤት ኸበሩን እዛኛው ቤት ፊዕሉን እዛኛው ቤት ፋኢሉን እዛኛው ቤት ፊዕሉን እዛኛው ቤት ናኢብ الفاعل እዛኛው ቤት ከተደረገ አይብ ነው ይሄ አርድ ላይ አይብ ተضمين ይባላል በጣም የግጥም ክህሎት ያላቸው ሰዎች አረቦች እንደዛ አይነት ነገር አይሰሩ አንዱ ቤት መልእክቱን ጨርሶ ነው ወደዛኛው ቤት ደግሞ አዲስ መልእክት የሚጀምረው ተግባባን አይያያዝም ተያና ኸበር እዛኛውና እዛ አይደረግም አሁን ፊዕል الشرطና جواب الشرط زانيو بيت እና زانيو بيت ተያይዟል فهذا يسمى تضمينا ግን አይብ ይሁን እንጂ ቤትነቱን አያወጣውም አይቦች አሩት ላይ ለሁለት ይከፈላሉ ከፊሉ ቤት መሆኑ ቀርቶ ነስር ያደርገዋል ግጥም መሆኑ ስንኝ መሆኑ ቀርቶ ነስር ነው ስድ ጽሁፍ خلاص አንዳንዱ ደግሞ የነውር ወይም የአይብ አይነት ያው ሽዕር ነው ያው ግጥም ነው ስንኝ ነው ግን ችግር አለበት አያችሁታል ይለያያል አንዳንዱ ችግር ጠንከር ያለ ነው ቤትነቱን ስንኝነቱን ያጠፋል አንዳንዱ ግን እንዳሻው ከነ ችግሩ ቤት ነው የሚባላል እሱ ይሄ ተጥሚን የሚባለው ከዛ ነው ለማለት طيب الفاء رابطة لجواب الشرط مبنية على الفتح هي ضمير المفرد المذكر الغائب في محل رفع مبتدا مبنية على الفتح ثلاث
خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره بل والجملة من المبتدأ والخبر في محل الجزم جواب الشرط وجملة الشرط والجواب جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب ما لهن رابع ما نافية مبنية على السكون لهن اللام حرف جر مبنية على الفتح أبل اللام حرف جر مبنية على الفتح طيب هن الهاء ضمير الغائبات في محل الجر باللام مبنية على الضم النون المشددة علامة جمع الإناث مبنية على الفتح طيب الجار والمجرور متعلق بواجب الحذف ليكون خبرا مقدما تقديره ما كائن أو ما ثابت لهن رابع مبتدأ مؤخر مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بسكون إقامة الوزن إن جعلته من مقطوع الرجز من مقطوع الرجز إبالة أو رابع طيب مبتدأ مؤخر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره إن جعلته من كامل الرجز إبالة من مالتنا رابع يالناو كامل الرجزنا مقطوع الرجز إبالة وتيدا مجموع عروض لا يندو توسن لانسانا يقومال ያው عروضም ያው መቀራት ያለበት ስለሆነ ወቲደ መጅሙዕ የሚባል አለ እንግዲህ ሙልሐቱ الإعراب ረጀዝ ናት ሙስተፍዒል ተመራት ናት የመጨረሻው ሙስተፍዒሉን ዒሉን ያለው ወቲደ መጅሙዕ ይባላል የወቲደ መጅሙዕ የመጨረሻውን ሱኩን ጥሎ ማቀብሉን ሱኩን ማድረግ መቅጧዕ ያስብላል እና هو مستفعل ካልን ራቢዕ የሚለው ላይ መቅጧዕ الرجل من كامل الرجز ማለት ደግሞ መጨረሻውን ሳንጥል ስናስቀምጠው ወቲደ መጅሙዕ እንዳለ ቁጭ ሲል ነው مستفعل طبعا መቼም የሚታየው ከመጀመሪያዎቹ ሶስቶች የመጨረሻዋ ከመጨረሻዎቹ ሶስቶች የመጨረሻዋ ናት የሚታየውና من كامل الرجز እና من مقطوع الرجز ማድረግ ይቻላል ነት ለመናገር አሩድ ያው ትንሽ ካልተቀራ እሱም ያው عدس سلميون الجوران يمتحن طيب والجملة من المبتدأ المؤخر والخبر المقدم باند لا يهونو من المبتدأ المؤخر والخبر المقدم جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب ويمنعتنا فهي ثلاث ما لهن رابع أردتنيا يللاتشو سيهون أردتنيا يللاتشو سيهون طيب والجملة المبتدأ المؤخر والخبر المقدم في محل الرفع نعت أو في محل النصب حال أو مستأنفة لا محل من الإعراب صوص تارجوال نعت حال ومستأنفة صوص إعراب ما لهن رابع هذه الجملة مبتدأ مؤخر مقدم وحالنات وينأتنات ومستأنفات لكن شوفوا لنا فهي ثلاث ما لهن رابع فهي ثلاث نكران ما لهن رابع እንዴት حال ሊሆን ይችላል ኢራቡ ላይ አድርጓል ያየሁት ነው እንዴት حال ሊሆን ይችላል ምክንያቱም الجمل بعد المعارف እኛ ጋር ምን ነው ነገር አለ አይደል الجمل بعد المعارف احوال وبعد النكرات نعوت እንዴት حال ሊያረበው ቻለ مع كونه واقعا بعد النكره ነው ይሄ ጥያቄ ያስነሳል ያ ቃዒዳ አግለብ ነው ካላልን በስተቀረ ሊያስገዳ ይችላል በሉ ተናዙዕ ባለፈው ኢዕራብ ላይ ሊንጀሊ አንከ አለው ላይ ሶደል እስካሊ ሊንጀሊ ጃር መጅሩሩ ተሰድሮ ላሚቱ ከላሙ ከይናት አይደለም እንዴ ላሙ ከይ ከሆነ አልሙድመር አለች والجملة من الفعل الفاعل ሊንጀሊ ሶዳ ያለው ማለት ነው ወደ ኋላ ተመልሼ ነው እነዛ ኢዕራቦች والجملة من الفعل الفاعل صلة عن المضمرة ይባላል أن وصلتها في محل الجر باللام تقديره لانجلاء صدى الإشكال عنك الجار ومجرور كذا بهلا متعلق ب ينجلي متعلق بأردت أو بقسمة على سبيل التنازع هنا اللي في وصل نبران أعمل أيهما شئت تنازع تزيلات ولا جرمة وتنصب وتخفض بلا إعلى السراس وزكامي متعلم عنه طيب ورزيه لقبع والجملة من المبتدأ المؤخر والخبر المقدم نعت أو حال أو
مستأنفة لا محل لها من الإعراب. أبل ماض بدل، والبدل يتبع المبدل منه تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها ضمة مقدرة على الآخر بسكون إقامة الوزن بلوت. طيب ماض بدل وبدل ضمة مقدرة على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين منع من ظهورها الاستثقال من له. طيب ومضارع زياق التسلون ماض وفعل الأمر الواو فهي فعل معطوف وللمعطوف يكون تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة بدل المهن فعل مضاف الأمر مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة مقدرة على الآخر وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. طيب والمضارع الواو مبنية على الفاء. طيب والمضارع معطوف تابعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها الشغال ومحل بسكون إقامة الكافية إن جعلته من مقطع الرجز لك رابع أولى إندالنا مال وين والمضارع مالت انجلالنا معطوف تابعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره إن جعلته من كامل الرجز أزبلوا. طيب جرسنين فكل ما يصلح فيه أمسي الفاء فاء الفصيحة مبنية على الفتح كل مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره كل مضاف ما اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة واحد في محل الرفع مضاف إليه مبنية على السكون. بل يصلح فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره فيه في حرف جر مبنية على السكون والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الجر في مبنية على الكسر والجار ومجرور متعلق بيسر. أمزي في محل الرفع فاعل مبنية على الكسر يصلح أمسي على شو من الناس فاعل ناس والجملة من الفعل الفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. فإنه الفاء داخلة في خبر المبتدا لما في المبتدا من معنى العموم صوستنيا ممتعتنا هي فاء دببلو إن حرف نصب وتوكيد تنصب الاسم وترفع الخبر على الفتح والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل النصب بإن مبني على الضم ماض خبرها مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين منع من ظهورها استثقال. البلو إن مع اسمها وخبرها في محل الرفع خبر المبتدا كلا والجملة من المبتدا والخبر جملة مستأنف جواب لأداة الشرط مقدرة تقديره إذا علمت ما تقدم لك وأردت التفصيل فكل ما يصلح فيه أمسي فإنه ماض بغير لبس لحل أو يعلم بغير لبس اتشن إعراب دمو لبلو الباء حرف جر مبنية على الكسر غير مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره غير مضاف لبس مضاف إليه المضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره الجار والمجرور متعلق بيصلح أو بماض الجار والمجرور هي من يبالال متعلق بيصلح فكل ما يصلح فيه أمسي فإنه ماض بغير لبس فإنه ماض بغير لبس ماض على ولاي من تلتلم يشلال ماض على ولاي من تلتل انشلالا عند بلو هين. طيب ሁለተኛ ደግሞ يصلح لاي فكل ما يصلح بغير لبس فإنه ماض بغير لبس ይላል። طيب ወይም حال ማድረግ እንችላለን حال كونه كائنا بغير لبس ይሄንን ተዓረቡ በኋላ እንዲህ ይላሉ ሸኾቻችን የተነቀለ ነው ይላሉ። ከዚህ ከኪታቡ ላይ የለለ ምንድነው ኪታቡ ውስጥ አንዳንድ ኪታቦች ይጽፋሉ ኪታቡ ውስጥ መጻፉ ትክክል አይደለም ነው ይሄን አይስማሙለትም። ትክክለኛው ምንድነው الجار والمجرور متعلق بالنسبة الحاصلة بين اسم إن وخبرها ይሄ ኪታቡ ውስጥ አይጻፍም بالنسبة الحاصلة بين اسم إن وخبرها بسموانا خبرها محكل نسبة له السو مندنه وهو ثبوت كونه ماضيا ماضي مهون ثبوت على مالن فإنه ماضي سيبال ثبوت على الزالي من تلتلو يتشال ነው ይላሉ ማን ላይ ከማን ተልተል ማዲ ላይ ከማን ተልተል ወይም ደግሞ ናዕት ማረግ ወይም ሐል ከማረግ ፈህምቱም በተቅዲር ስናሳይ እሱ ምን እንላለን ثبت كونه ماضيا بغير لبس እንላለን ثبت
كونه ماضيا بغير لبس فهمتم يا جماعة أهم بغير لبس من لا يتنتلتل ثبات لا يتنتلتل የሚያረበው ኪታቡ ላይ ምንድነው የሚለው የተለመደ ሸኾቹ ከሚሉት ውጭ ማለት ነው ምን ብሎ ነው የሚያረበው ማዲ ላይ ይንጠልጠል ወይ ናት ወይ ሐል يصلح ላይ ቢንጠልጠል መቼም ቡዕድ የለውም ለቀለም ግን ኪታቡ የሚለው እንደዚህ ሶስቶች ነው ናት ሐል ማዲ ላይ ይንጠልጠል فهمتم الجار متعلق بماض او متعلق بواجب يكون حالا او متعلق بواجب يكون نعتا ስንት ነው ሶስት ሆነ ሶስቱን ሁሉ ትውት ያረጉና ምን ይሉናል مهون ያለበት بالنسبه الحاصله بنسب انه وخبرها ስሟ ማን ነው انه هاء ነው አይደል وخبرها ماضين ያለው እዚህ መሐከል ምና ثبوت አለ ثبوت كونه ماضينا ከዛ ምን ብለው ቀድረው ያሳያሉ ثبت كونه ماضيا بغير لبس ማና ልክክ ነው የሚለው ትክክል ናቸው በደንብ ነው በነገራችን ላይ ስለ ነሁ ጉዳይ በነሁ በኩል ያሉት ብቻ በደንብ ነው ብቃት አላቸው ልታውቁ ይገባል በፊቅህ ያሉትም የፊቅህ ብቃት አላቸው ዘው ተፍሲሮችም የራሳቸው ፊልላቸው ነው خلاص እና አሁን ከማዕና አንፃር እነሱ ያሉት በጣም ትጥማለች እኔ የስሉሁ ላይ ቢንጠለጠልም በደለውም ይያልኩ ነው فكل ما يصلح بغير ያለምንም ለብስ የሚመችበት የሆነው فانه معضين እሱ ማዲን እንችላለን ነው ግን መቼም የስሉህ ላይ ይንጠልጠሉ ያልኩት እኔ ነኝ የኔን ቦታ የኔን ተውትና እነሱም ተያዛችሁ በጣም አሪፍ ነው ብያምናለሁ ኢንሻአላህ የዛሬው ትምህርታችን እዚህ ጋር ይቋጫል ወይላ ሊቃኢና አخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته